سلام، انا محمد عاشور ورجعت لكم بفيديو جديد. فيديو اليوم يا جماعة الخير وعبارة عن vlog، راح اخذكم لفة هنا في المدينة. حاليا رايح على المول، في شوية اغراض بدي اجيبها، وبعدها في عندي كم شغلة راح اسويها، كلنا راح نسويها مع بعض ان شاء الله. خليكم معي. في الطريق إلى المول حاليا. هنا شغلنا الطريق، بيعملوا طريق جديد للمواصلات العامة. رقص اسلامي check. قاعد صراحة بدور على شغلة استغربت انها موجودة اصلا، صاحبي حكى لي عنها، اللي هو بطانية بس على الكهرب، تنحط تحت الشرشف فبتسخن السرير كله. لانه انا امبارح متت عظامي كلها صار يوجعوني، عظمي عضلي كل اشي صار يوجعني من البرد، خصوصا الاماكن اللي انا عامل فيها عمليات، كتفي كذا صار يوجعني كثير. فانا محتاج لهيك اشي، قاعدين بندور عليه لسه ما لقينا. بنلف اكثر من مكان، احنا حاليا في المول نفسه اللي صورت لكم اياه ال vlog الماضي. ان شاء الله بلاقي. غسان يا انا والله حدا بحب الساعات كثير، المجوهرات والاشياء هاي. كأني شفت هون زي رولكس او كذا. وينهم؟ عارف اللون الاخضر هاد بموت عليه، ما شاء الله جد اشي بجنن. انا لانه ابوي اصلا بحب الساعات والاشياء هاي والانتيكه وكذا، فورجاني وعلمني كثير على الساعات، صار عندي شغف فيهم، بس مش لهالدرجه يعني اللي هو مستحيل اروح اشتري واحده كثير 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 غاليه، هي واحده بس نشوف منها الوقت وخلص. محلات الرياضه عندهم كثير، الا شوفوا يمينك شمالك كل شيء عندهم sport، وعندهم كثير اشياء، محلات للاطفال وقرطاسيات وهيك، اي مكان تمشوا فيه ما شاء الله. يعني رحت قبل هيك مولات كثير، لكن هيك اشياء حتى صناعه يدويه ما شفت من قبل. شوفوا مثلا يعني جد اشي بجنن. هون في كمية كبيرة أفارقة، فحتى بتلاقوا محلات كبيرة هيك تصنع أشياء يدوية. فبحكي لكم خصوصا كمان لما أنا كنت في مدينة كيب تاون قبل ما أجي على مدينة جورج، كانوا يا جماعة الخير منتجات أفريقية بصناعة يدوية، إشي بجنن وأسعارهم مش كثير غالية. بدي أبقى يوم من الأيام هيك أخذكم لفة في هيك محل كامل، أشياء أصلا بتطلعوا عليها بتقولوا كيف هذا عملها، كيف صنعها، إشي عن جد مرتب. هذا الاشي جدا مشهور في جنوب افريقيا. الشخصية هاي يا جماعة الخير ما راح ابينها حاليا في الفلوجات تبعي على الطلب. فانا ان شاء الله لقدام على طلبه راح ابينه، حدا يمكن بتعرفوه انتو. حدا يا جماعة الخير كثير جدا طيب صراحة، هذا الزلمة يعني كثير محترم، زلمة طيب، هو من غزة وببلش اسمه بحرف ال They use this for what? This one is put on the wall. Oh, as a decoration. Yeah, Is it handmade? Yeah, it's handmade. You made it? No, not all of them. I made this one. You made this one? Yeah. Creative. ما شاء الله. But this is جد أشياء مرتبة والله. الأفارقة مبدعين يا أخي والله في كل شيء، حتى في الرياضة. إذا بتلاحظوا معظم المشاهير اللي جدا كثير كثير مشهورين في الرياضة، إن كانت رياضة سلة أو كورة، حتى كرة قدم وكذا، أغلبهم أفارقة أو سمر البشرة. ما شاء الله عليهم. قاعد برضو بشوف الأسعار ب1200 السلة هاي كلها. بده القناة تبعتي، تعال طلعك معي. Say hi. Hi, hi. How are you? الأسعار على فكرة شوف شو 360، يعني كل 175 أو خلينا نحكي لكم كل 17.5 راند يعني $1، ف 350 راند تقريبا ل $20. بس عن جد إشي بحب الأشياء هيك يا جماعة الخير، أنا بعشق الأشياء اللي بتكون قماش حتى كإضاءة، يعني حتى عارفين هي الإضاءة اللي بتكون كلاسيك لونها برتقالي نازلة بحبل من السقف. Yeah yeah. With who? Is there like a office or something? Yes. Influencer as well. So we recorded. أخذنا معه بقول لي ممنوع التصوير هون، لازم تاخذوا إذن، مش عارف وين أخذنا صراحة. حاليا. حاليا احنا في المكتب تبع الإدارة، ال security جابنا هون على اساس انه احنا ناخذ اذن للتصوير، حتى مش بس اليوم، اليوم وبعد هيك كمان. فطولوا كتير واحنا عندنا شغل لازم نروح ننجزه، وخصوصا صاحبنا العزيز أخرته عن شغله كثير مهم. سامحنا. يا جماعة الخير، اللي صار حاليا انه جابوا الشخص المسؤول عن التصوير في المول. في عندهم بنت هم جايبينها تعمل فلوجات بالمول، تصور لهم الماركات كلها. فبتحكي لي اذا انت مثلا ماشي في الممر هذا اللي انا ماشي فيه مسموح لك تصور عادي، بس انه تيجي تصور الماركات هيك وهيك لا، ممنوع تصور. ف لا انا بعطيهم مثال مع هذا، فاهم؟ تصوروا هيك وهيك ممنوع، تمام كيف؟ المهم فاعطونا تصريح انه نصور، واعطيناهم حساباتنا على اساس اذا اجينا مرة ثانية او كذا يكونوا بيعرفونا وخلص الدنيا حلوة، يعني ما حدا يجي يحكي لنا ممنوع تصور وما بعرف شو، لانه احنا مش قاعدين نعمل اشي غلط. احنا لو احنا جايين بس يعني لل shopping وكذا. اعتقد انه ممكن نلاقي هون بطانية كهربائية، ما بعرف سمعنا عنها قبل ولا لا، اول مرة بس بصراحة لقيت. ها هي يا جماعة الخير، بس كأنه في شركات انواع تانية ولا هيك. This is so good. You have this one, it's single, this price. This is double, this price. هنا مكتوب ال double كم سنتي كذا. Why it should not be fit all the bed, it's fine. You will. ليش بتحكي مع انجليزي؟ ليه بتعمل هيك؟ اخذ شيء وسط، الطرف اللي على اليمين الطرف اللي على الشمال مش لازم يكون على اليمين، انا بنام في النص. خلص باخذ هذا في النص. انت بتنام في النص؟ ليه؟ انا ما بنام على الطرف. المخدة وانا نايم هيك معلم، فاهم؟ فكرها انت عامل طوط. ايوه حكيت اسم، حكى اسمها. هلا هي خليها هون، نضل طالعين بتزين المكان. بتزين والله، فيش فيه. يلا يلا بينا. اريجاتو. حاليا مش عارف شو حكي. احنا صيدلية، احنا شرينا electric blanket من صيدلية. تعال هاي الكاشير. هاي صيدلية عندك تحكي؟ هذا كليكس. سمعت عنها كثير، هاي ماركة يا جماعة الخير اسمها كليكس، موجودة في صورنا انا طيب. ما هو انت اللي طالع يا زلمة، تجلطنيش. ماركة كليكس هاي عبارة عن صيدلية كبيرة، بس برضه بتلاقوا فيها مثلا سبرايز يعني عادي. شوفوا الصيدلية انتوا اصلا شو بتبيع، يعني ما في اشي عندهم غير موجود. مش